صح. هاد العملية ديال الخوت يعني هي فيها واحد الغلط كبير، هو أنه يعني اللي بغا يقطع الودن ديال الكلب حاول يمشي عند الفيترينير. حنا مشيناش عند الفيترينير حيت أول مرة يعني غنربيو كلب، الناس كيقولولك سير عند هدا سير عند هدا سير عند هدا، حنا تبعنا ديك الهضرة ولينا طايحين في المشكل. يعني الانسان ملي خاص يشوف الاذن ديال الكلب ديالو يعني فيها القيح، خصو ولا بدا يعصر ليها ويشوف شي واحد اللي يشد مع الكلب، يعني حيت الكلب ما غاديش يستحمل لك، ما يخليكش يعني تداوي ليه. كيف ما كتشوف اخوان يعني انتقلنا للمرحله الثانيه، هي مرحله ديال البيطادين اللي غادي تغسل لها الجرح، يعني غتعامل معاه كانك كتعامل مع انسان. هذه هي الطريقه باش غادي تداويها. المهم اخوتي نتمنى تكملوا الفيديو حيت فيه يعني بزاف ديال الحوايج اللي غادي يخليكم يعني ما تطيحوش في بزاف ديال المشاكل مع الكلب ديالكم. دابا باش يعني عصرنا عليها باش ما توعدش، حاول داكشي خليه يرطب. نو كمل دابا. المهم الاخوان بعد ما سالينا لها بيطادين حاولنا نديرو لها بوماده اللي نتوما غتشوفوها. وهاد البوماده هادي اخوتي راه اونتيبيوتيك، يعني كتقتل الميكروب ومنا كتحيد حتى الاطراز ديال الجرح. المهم حنا خديناها على اساس اونتيبيوتيك حيت عطيتها اونتيبيوتيك نفخ، يعني كلات الاونتيبيوتيك يتنفخ الكلبه. هادشي علاش اضطريت ناخد لها هاد البوماده هادي، ونطلبوا الله يجيب لها الشفاء. المهم الاخوان الناس اللي عجبهم الفيديو يخليو لنا كومونتير ويدعيو مع كلورا.